يابا هذا الشارع اللي ضد الجاذبية. هنا السيارة من تحطها على الأند تصعد بدال ما تنزل، وراح نجرب بالمي نشوف راح نخلي مي أو بطل مي ونشوفه راح يصعد. أنا السندباد المغترب. وهسه وصلنا المطار، لازم نحط الكمامة. وهسه وصلنا اسطنبول. والمحطة الجاية بيروت. شوفكم بيروت. مرحبا أصدقائي، فيديو اليوم هو عن رحلتي إلى لبنان اللي راح تكون من عدة أجزاء. راح أخذكم وياي المكانات يمكن أول مرة تشوفوها ويمكن زاريها قبل، لكن قبل كل شيء أتمنى المتابعة وتفعيل الجرس حتى تشوف هذا الفيديو والأجزاء اللي وراها. أول مكان رحنا له كان مطعم بربر، اللي هو من المطاعم اللي تبقى الوقت متأخر من الليل وتلقي كل أنواع الأكلات الشرقية من الشاورما والدجاج المشوي والعصاير وغيرها. لكن أطيب لفة أنا أكلها هي الفرانسيسكو، وإذا فد يوم رحت لهذا المطعم اطلبوا هاي اللفة وخطيتكم برقبتي. ليش طلعت من الفرقة؟ ليش طلعت؟ مو انتم طلعتوني؟ شنو؟ اي لا شنو؟ لا زين هسه والحقيقة؟ الحقيقة لا أنا مؤسس، أنا دمي يجري في الفرقة. لقح بينا هو حسن وشانتي، واكثر واحد يلبس كمامه هو حسن، واحنا ما نلبس كمامه. انت مو ملقح كيف تلبس كمامه؟ راح نروح الى مدينه طرابلس بلبنان. ومثل ما سمعتوا سفرتنا هي المدينة طرابلس، لكن راح نسوي لنا وقفات بالطريق، وأولها هي زيارة للاستوديو اللي راح نصور به أحد أغانينا. يابا هسه احنا رايحين إلى مكان راح نصور به أغنية. هذا الاستوديو حلو. حلو الاستوديو، اجواء استوديو حلوه. راح نشوف شلون راح نقدر نطلع بشيء حلو من هذا المكان. واحده من الاغاني راح تتصور هنا بهذا المكان. ايه والاضاءه حلوه، كل الاجواء حلوه. انا هاي حلم اني اجي لهاي القلعه 100 مره افوت واقول يا ريت لو ننزل يمها. وثاني وقفة هي كانت يم مكان كنا دائما نفكر نزوره من كنا عايشين بلبنان، لكن ولا مرة رحنا له، واستغلينا الفرصة اليوم حتى ندخل لهذا المكان ونتعرف على تاريخه. يابا جينا إلى قلعة هنا موجودة على طريق طرابلس، اسمها قلعة المسيلحة. هذه موجودة كانت على ورقة 25 ليرة اللبنانية قبل الحرب الأهلية، وطبعا لأنه أكيد تغيرت العمل فراحت، بس أنه تعتبر من المعالم اللي معروفة بها لبنان. حسن عنده قصة ويا هاي القلعة. هو هاي من اول الذكريات، يعني كل ما من انا طفل نجي لطرابلس دائما هاي القلعه كل على الطريق صايره، فدائما اشوفها ودائما اتخيل انه يعني هيك تجيني احلم بيها، عباره عن فلاش باك مال ميموريز يعني. اوكي، ولو هي يعني مو كلش قصة مؤثرة، بس عادي ما يخالف. مشي لك اياها حسن. كان يابا حسن كان يحلم بها من هو صغير، وامنيته انه كان نصور كليب هنا. زين سؤال. ايه علل هاي القلعة ليش هنا؟ يقولون على اساس كانت اي اكو روايتين، واحدة من الروايات تقول انه كانت لمحاربة الصليبيين. زين لهذا هذا، بس انا منه اشوفه يعني هو حصن يعني مبين، ترى لا مبين من صورة او شيء اكبر مبين.
هذه هي قلعة المسيلحة أصدقائي. القلعة مبنية على تلة صخرية على الضفة اليمنى لنهر الجوز، ومثل ما شفتوا بدأت رحلتنا من بيروت ووجهتنا إلى طرابلس، لكن توقفنا بالقرب من مدينة البترون اللي قلعة المسيلحة تقع على بعد 2.5 كيلومتر. لحد يومنا هذا ماكو أي إجماع على تاريخ بناء هذه القلعة، لكن النظرية المرجحة تقول إنها بنيت بالقرن ال17 بسبب التقنيات المستخدمة في البناء، ويعتقد إنها بنيت في عهد الأمير فخر الدين في فترة ما بعد الأيوبيين، واستخدمت لمواجهة الصليبيين. وطبعا على الطريق بعدين راح نشوف مكان شارع ضد الجاذبية. هذا الشارع أنا كل ما أروح لازم أمر عليه، من يحكوا لي إنه شارع هو صعدة وتترك السيارة وتبوش السيارة وهي تصعد من كيفها، كنت ما أصدق بيها أنا. راح نروح على هذا الشارع لازم أصوره، لأنه كل أصدقائي اللي أقولهم عليه ما يصدقوني. يابا هذا الشارع اللي ضد الجاذبية. هنا السيارة من تحطها على الأند تصعد بدال ما تنزل. إذا نروح على الجهة الثانية، فإذا السيارة بوشناها راح تصعد من كيفه، وراح نجرب بالمي، نشوف راح نخلي مي أو بطل مي ونشوفه راح يصعد. هاي من هنا النزول ومن هنا الصعود، وارده يصور. المفروض احنا إذا حطينا مي راح المي يصعد لي فوق. لي فوق. وهذا اكو جسر هنا، حتى اللي يقول انه مو صعدا بين نزله، هذا جسر، وراح نجرب هسه بالسياره نبوشها ونتصعد. اذا احاول انه نخليها تبين اكثر شيء ممكن الصعده. السياره حياتها موجوده هنا زين، وراح نخلي حسن يبوش السياره وحتى تصعد. حسن هسه سوي الان وشيل رجلك من البنزين. هسه احنا هاي السيارة قامت تصعد، تمشي هي بدون ما يحرك أي شيء. هاي السيارة بدأت تصعد لي فوق، تمشي على البطيء، بس إنه هي صعدة وبدها تمشي عكس الاتجاه. ومثل ما تشوفون إنه السيارة في صعود، ولكن بسبب إنه أكو شخصين داخل السيارة وما قبلوا ينزلون بوقتها، تشوفون السيارة دا تمشي ببطء وكان راح توقف إلا شوية. التفسير العلمي لهذه الظاهرة مبني على الخداع البصري. باختصار، لما يكون عند خط الأفق السماء مبينة، راح الشخص يحس إنه الطريق في صعود، لكن لو خلينا جبال تغطي هذه السماء، راح يتراءى للناظر إنه المكان هو نزول. وباختصار هذه هي الخدعة البصرية اللي احنا انخدعنا بيها بهذا المكان. احنا هسه مطعم طرابلس اسمه الحاج علي، راح ناكل اكل طرابلسي لبناني. لبنان زين، السعر هو 429,000 ليرة، يعني بما يعادل 286 دولار قبل ما تتأزم الوضعية. هسه ال 429,000 ايش قد؟ 40 دولار، اقل من 40، يعني 37 دولار، من 286 دولار الى، وهذه كلها احنا شرفنا وقعدنا. فاللي يريد يجي لبنان هسه الوقت المناسب انه تجي لبنان. حسن راح يعزمنا. احنا جينا للحلاق قصر الحلو هذا زين، هذا همينا بطرابلس موجود، وحسن عنده هو دائما يجي لهنا. الحلاب 1800 وما ادري ايش قد، بس هذا المكان قصر الحلو. اوكي 1881 قصر الحلو الحلاب، اصل الحلو
هذا المحل هم ذولا بيت الحلاب، عندنا هم اصدقاء منهم اي مشهورين بالحلويات، اي اطيب حلويات بلبنان، ويصدرون للعالم كله. يعني احنا حتى بامريكا عندهم فرع ونجيب من عندهم حلويات. اللي يريد يجي ياكل حلو الاصلي المضبوط اللبناني بطرابلس قصر الحلو، اصل الحلو من 1881. هاي هنا ارض العيد، وكان بهولندا ماكو كل شيء. عطر اسمع هذا الاحلى لحن. هذا موزع وكامل. عطر. ولهنا خلصنا الجزء الأول من سفرة لبنان، وما أوصيكم متابعة القناة وتفعيل الجرس حتى يوصل لكم الأجزاء القادمة، وشكرا لمشاهدتكم. الطعم مالتها كلش طيب، مو كلش حلوة زين، وبيها قشطة، وهم معروفين بهاي مال القشطة مو جبن. احنا نحب النابلسية العراقيين والشعرية والهاي، بس هاي كلش يعني حتى ما تشعر انه واحد ينتخم. انصح انه كل واحد يجي لازم يجرب الحلاب. حسن ماكو نتفه كله. يلا نتفه صدق. وجهك اصفر.